اهلا رفيق خويا، عيدك مبروك. رفيق خويا، توحشناك. رفيق خويا، رانا عند جمال بسكرة. سلم لي عليه. نسلم عليك زردينيو تاع بالعباس. وجيجي رفيق، جيجي رفيق. رفيق راك رفيق راك مسامحني. الله يحفظك صباح. رفيق عندي 4 سنين ما شفتوش، 4 سنين تقريبا ما شفتوش. جمال خويا، تحياتنا لك، dédicace جمال بسكرة، sans oublier جيجي رفيق. شوف قادر تاع وهران، شوف حسام وتاع اليمين اسمه تاع اليمين. يوسف. يوسف. ويوسف مصطفى. صباح حبيبي، لاباس؟ لاباس، الله يهنيك. كي تجي خويا مرحبا بك. في بسكرة وتجيبي. ناس بن عباس. ربي يحفظك. نموت عليك جمال، كي تاكي رفيق خويا. شحطر لي في الغيبيه. قول. الله يحفظك، الله يحفظك، ديروا dédicace عندك شحال. افتتاح فندق جميل في ولاية بسكرة، l'hôtel جبل بسكرة، l'hôtel جيبي. familial. familial، auberge familiale، bienvenue، مرحبا بكم. رفيق توحشناك صاحبي. يا والله لا مش جمال، دير لنا واحد في وهران وواحد في الجزائر. بن عباس ربحت عليا ولا ربحت عليا بن عباس والله العظيم. شوف جمال، تستاهل كل خير، دير لنا واحد في بلعباس، في بلعباس، في تلمسان، في الجزائر وفي وهران، باش يجي عندنا ديجي رفيق. يحفظك جمال. ان شاء الله. عم جاو les bodyguards تاع الرايس. رفيق خويا. les bodyguards تاع الرايس، عم جاو les bodyguards تاع الرايس. اوه لا، كي راكم، انا مسني لهم رفيق، انا مسني لهم كاع مكاش. يا رفيق خويا. انا مسوريين، انا مسوريين. ça va، لاباس؟ عيط غاية. الله غير الحمد لله، وانت؟ الحمد لله يا ربي. العيلة لاباس؟ نعم. اقدر. يضرب في السنان. اه والله الكل، الله يخلف عليه. ça va، ça fait plaisir، بصحتك بصحتك الزين. غدوة نضربوا زبيطي ولا شخشوخة. بصح على بالك يضرب الزبيطي، على بالك يطرح لك هذاك مصاب جيلات يخرج لك من كرشك. رفيق. oui بردينو. كي راه الوالدة؟ والله غير لاباس، الله يهديك، الحمد لله. بصح قلت لك الطياب في رمضان، قلت لك الطياب كل يوم طيب لها الفطور. تهلاي في العجوزيه حبيبي. مليح لك، مليح لك، مليح لك. هتزوج تزوج هتزوج، انا باغي نحضروا في عرسك. ب les bodyguards كيما رفيق، كيما رفيق ب les bodyguards. انا ما تخممش، وراه بوديغارد راه راضي عليه باردينو، كاع ما تخممش، راه راضي عليه باردينو، كاع ما تخممش، كي هو كي رفيق الريح ما يقيسهم. اسمع، هما les bodyguards وانا بروتوكول. رفيق. ما يتحق ساعة انت نسحق، الرئيس ما يسحقش بوديغارد، غير الرئيس يكفيه، كاين ماكلو، كاع ما تخممش، رانا هنا، تليفون يجوا يهزوهم، ماشي مشكل، بارتاجو. العبابيزة، العبابيزة. ارواح الرئيس عندنا، ارواح، جا عندي بن عباس، جا عندي بن عباس، اخي غير تجي رفيق. اسمعني، قلب تحت المسمار وجاب الراس ودخلها على بن عباس. ان شاء الله. عاود يحيى العبابيزة. يحيى العبابيسة، ما تنساش، ما تنساش، سلم لنا على دير les dédicaces، ديروا لي كي كي رفيق، ديروا les dédicaces عندها شحتلي. سمو شحتلي. عندها واه. oui خويا، oui خويا، عندها شحتلي، نحبوك ونموتوا عليك من عند فيرفينيو وناس بن عباس خويا. عندها شحتلي صاحب جمال بسكرة. اه صح. يبلغ. يبلغ، كاش مشكل صاحبي. قال لكم عندها شحتلي، روحوا تاكلوا الشوا عندي. ان شاء الله avec plaisir. ما غنجي انا نجي في الصيف، نصيف نروح دار. كملت كدد. رفيق. انا هنا اخو. كي دايرة الدعوة خويا، كي دايرة الدعوة؟ والله لا غاية. والله لاباس، والله لاباس، وحشناكم، عيدكم مبروك وعظم الله اجركم في حزيم وسليم. سليم وليدو، ولد سليم قال لك. شو ما عجبتنيش حاجة رفيق خويا، انا تعشيت عند سليم، سليم تاني له قلب، وهذا الطفل اللي مات اقرب ناس ليه ما جاوش عزوه. شكون سليم؟ هذه ديها من عندي رفيق، ديها من عندي، انا كنت عنده، اقرب ناس ليه ما جاوش عزوه. بصح شكون سليم؟ سليم قال لك تاع الفهامه. واه مسكين، واه مسكين. مات وليدو صغير bébé، ça fait 3 jours، c'est un bébé، بصح c'est un bébé. لا، شوف، الفنان اللي بعيد نعذروه نعذروه. اسمع اسمع يا فردينيو، فريد الروكر في الموت ديالو، صاحبي فريد ما جا حتى واحد. اسمع، كاين عباد هكا على بالك يروحوا بالوجوه، ماشي حتى نقولها لك. لو كان اسمع، لو كان مات وليد واحد اخر عنده دراهم ولا يجروا يضربوا الشيتا. بارك الله فيك، بارك الله فيك. سليم قال لك c'est un artiste زوالي، مات bébé ما يحوسوش عليه، mais لو كان واحد عنده العطو artiste ومنه يموت له قط يعيطوا له. واه، بصح حاجة ما عجبتنيش شتاهي مصطفى هيمون، خونا وبانا ونبغوه ونحترموه، ما علاه يقعد يديروا له شيات؟ مصطفى راجل. لا، شو مصطفى الله يحفظك، بارك الله فيك. شو مصطفى بلا حدود، c'est un grand artiste وصاحبه حسين. شهادة نحتاجوا بها. ورفد الميكرو ويلا شكر الجيش، الجيش تاع بلادنا، حنا نموتوا على الجيش. اسمع، الجيش ها هو اخويا. ويلا شكر رئيس الجمهورية ثاني، هذه بلادنا وماشي problème. الناس يبغوا يديروا المشاكل برك، وحنا سي رفيق حنا عندنا الكلمة والرايس تاعنا. خويا. تكلم. oui رفيق. الرئيس حبس الماكله، حبس الماكله، خافوا عليك. اسمع لي. هاك c'est bon خو ها. بس. بارك الله فيك، اسمح لنا. les hommes، les hommes، والله رفيق انت les hommes، les hommes، والله العظيم. اسمح لي، الرئيس يعتذر منك. الرئيس يعتذر منك. خويا رفيق، خونا وحبيبنا ونموتوا عليه. بارك الله فيك، وريحنا كيتا ان شاء الله، روح عندنا خويا، مرحبا بك. وهادو اللي بيرطاو له الانستغرام، هادو نعلة الله عليهم من يوم الدين. زادوا لي من رفيق، نعرفك باللي بدراعك و champion، راني هنا ريحنا كيشتكش. والله ما نسمع بواحد، روح كاع يبغوك عبابسه، كاع يبغوك. على بالي، على بالي. في خاطر عمرنا راه مسلم عليك.